مرحبا بكم على قناة خالد بيوسف. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. شكون اللي شكرك العروسه؟ خرجوا لي زال الجيريه كيقولوا لك التنظيم ناضي، كلشي مزيان، الناس مشاو عجبهم الحال، الماكله كانت زوينه، بالعكس ديال داك الشيء اللي واقع. حنا دابا ماشي ضد الظن فيهم ولا حاقدين عليه، حنا كنقولوا الواقع. سيروا خرجوا عاود قولوا لي راه كذبتي فيه. جوج من الرياضيين الكروات قالوا انهم تسموا غذائيا. خرجوا عاود قولوا هذا الشيء كذوب. قلبوا مزيان في الصحافه الكرواتيه وقلبوا داك الشيء اللي كيتقال، عاد جيو انتقدوا. وباش زاد عما غادي نشوفوا دابا اش قال واحد جزائري، قال لك الملعب يشبه ملعب سانتياغو برنابيو. واش وجهك هذاك ولا كفاك؟ شفنا الملعب بعدا فين لعب المنتخب المغربي الاولمبي، ملعب اش نقول لكم، دخلوا للمغرب تشوفوا واش واقع. انا اللي عجبني انا في ديك المقابله هو التشجيع ديال بعض الجماهير اللي قلبهم بيض. انا كنقولها، حنا ماشي ضد الشعب، حنا ضد الحكام ديالكم. اما الشعب كاين واحد الفئه اللي كتحترم المغاربه، وكاين واحد الفئه اللي كتسب المغاربه. حتى هذيك كنزيدوها على المسؤولين ديالكم، لان فاش شفنا الجمهور ديال بلوزداد راه لخص بزاف ديال الحوايج. انا ما كنتش كنظن ان الجمهور غادي يخرج بدا يسب المغاربه بديك الطريقه. داكشي زاد شحني انني غادي نبدا نرد عليكم، نرد على ديك الفئه، ونرد على المسؤولين الجزائريين. يعني دوك الكبرانات ديالكم اللي كيعطيوكم اش تقولوا ولا اش ديروا. انا هذوك علاش كنوجه الرساله مع ديك الفئه اللي كتسب المغاربه. اما اللي كيحترم المغاربه حنا كنحترموه، وكنتمنوا انه ينوض يهضر على حقه باش ما بداش يحكموا دوك الكبرانات اللي ما عارفين حتى لعبه. وليتو ضحكه. دابا كتشوف حتى الرئيس ديالكم كيفاش كيخطب، كيفاش كيهضر، كيفاش كيلقي الخطاب ديالو. راه ضحكه. اجوا نشوفوا دابا اش قال هذا الجزائري. تحب تتعلم الرياضه، روح للمستوى العالي. يعني كي تشوف مقابله في المستوى العالي تهيأ لك بالنيه الرياضه سهله، لانه خاصه اللي يلعبوا الاحترافيه. كان نرجع لنقطه مهمه اللي اشرت لها، هذه ال 500 درون، لي 500 درون اليوم راح تكون يعني نكهه خاصه، لانه هذه ال 500 درون راح يرسموا العالم الجزائري في سماء الجزائري وما ادراك ما العالم الجزائري. اليوم والله نشوف نتكلم يعني بتاطور يعني كيتشوف صراحه. علاش؟ لانه هذا العالم هذا انت تخيل تضحيات اللي ضحينا عليها، اكثر من 1.5 مليون شهيد، ملايين، اكثر من 3 ملايين شهيد، 1.5 مليون شهيد مع احترامي. وفي الاخير الرئيس ديالكم ما عرفش حتى يهضر. عندك 1.5 مليون شهيد تقاتلوا على الجزائر، وعطاوها لواحد فكرون ما عرف حتى يهضر. 1.5 مليون شهيد والجماجم ديالهم حشومه. كيبقى فيا الحال كمغربي ان الجماجم ديالهم في فرنسا، وما تقدروش تهضروا. هذا هو اللي كيغيظنا دابا، ما تقدروش تهضروا. وفي المغرب غير كيهضر المروك وبدا تعطيو. فرنسا ما قدرتوش تهضروا. والريوس ديال جدودكم اللي خصكم تناضلوا عليهم كاينين في فرنسا. راه عيب وعار، راه كيبقى فينا الحال. حنا واخا ماشي لي زالج، والله الا كيبقى فينا فاش كنشوفوا ان الجماجم ديال جدودكم كاينين في فرنسا. راه حشومه على فرنسا، راه عيب على فرنسا. ملي دخل الاستعمار حنا نضحوا كل التضحيات، يعني حتى شهداء الواجب، شهداء العشريه، كل من ضحى من اجل هذه البلاد. نقول لك اليوم انا هذا العالم اللي راح يتزين في السماء ب 500 درون راح يكون، نقدر نقول لك راح يفرح يعني كل من ضحى، ودائما يقعد المجد. وحتى جميع سي مراد من خلال زياره وليد قزوت الى المركز الدولي للصحافه، الصحفيين الاجانب اكدوا لوليد في تصريحات، قالوا لهم ان الجزائر لما جئنا وشاهدنا باعيننا المنشآت نؤكد ان الجزائر قادره على احتضان اي منافسه دوليه. وهو ما اكده عندما كنت وزير، قلت انه الجزائر بامكانها احتضان اي منافسه. لدينا منشآت، لكن فقط هناك منشآت يتم إعادة تهيئتها، ومنشآت لابد من الإسراع في إنجازها. هذاك الوقت يعني تلقيت دابا تناقض في الكلام ديالو. قال لك جاو قالوا لنا عندكم تقدروا تنظموا عندكم منشآت. قال لك وي عندنا منشآت، ولكن كاين المنشآت اللي يجب ترميمها زعما يعاودوا يقادوها، وكاين المنشآت اللي يجب إسراع في إنجازها. يعني ما كاين والو. وحدين خصهم يتقادوا، وحدين خصهم يتسربوا ويتبناو. دابا هاد الهضره الخاويه، وتعاودوا اللي كيسمعوا هادو اللي جالسين معاه ما داو ما جابوا في هذه. شوف انا ناكد لكم على حاجه تكلم عليها اخي رؤوف، وتكلمت عليها انت نسيم. هو تكلم على الجزائر كبلد، وتكلم على المدينه اليوم. هذا المشاركين اللي جاوا من مختلف البلدان اليوم رايحين يعرفوا الحقيقه،
الحقيقة هي حقيقة وهران، مدينة وهران سياحية ثقافية يعني فيها كل الصفات اللي تخلي تؤدي بها الى النجاح. هذه من جهه. من جهه اخرى نرجع لك فيما يخص الصحافه، تكلمت على هذا. ما تعرف انت انه تلفزيون جزائري عموميا وكذلك مركز دولي للصحافه CIP لو سونتر انترناسيونال دو لا بريس انترناسيونال، هذو الزوج عندهم تجربه كبيره في الميدان تاع تغطيه الاحداث هذه الدوليه الكبرى، وبالتالي ما كانش خوف. اليوم الجزائر او التلفزيون الجزائري راح يغطي هذا الحدث ب 83 ساعه فهمتني التغطيه. نفس الشيء بالنسبه لمركز دولي الصحافه اللي تكلمنا عليه، وفي المساء ان شاء الله راح نشوفوا الصور وهذا المشاركين اللي راح يتكلموا بالايجاب يعني فيما يخص الاداء المهام تاعهم. فاليوم احنا من هذه الناحيه ما كاين حتى مشكله نسيم. وهذا معظم الصحفيين خاصه نعم. الاجانب قالوا باننا وجدنا كل ظروف مؤيده. شروف عشنا مباشره وصول الموكب الرئاسي السيد عبد المجيد تبون وامير دوله قطر راه مساكن راه بغاو يديروا شي حاجه ماشي ما بغاوش، ولكن راه الله غالب راه بغاو الشعب مسكين راه ما كراش ينظم شي تظاهره اللي يبقاو كاع الناس كيبدا يشيدوا بها. ولكن شكون اللي قتلهم هو الكبرانات اللي فقروا الجزائر. راه ملايير اللي تصرفات للبوليزاريو، راه كنتو غادي تبنيو ملعب في السماء. البترول اللي عندكم والغاز غادي تبنيو ملعب لي سانسور باش كيطلعوا الجمهور وملعب في السماء داير هكا. ولكن راه فقروكو، راه ملايير تصرف على البوليزاريو ولا زالت تصرف وستصرف على البوليزاريو. ما قدرتوش تهضروا، ما قدرتوش تخرجوا تقولوا ان الحكم خصو يكون مدني وليس عسكري، لان الحكم العسكري الكبرانات هما اللي اش عندهم في الراس، عندهم غير التجيش، عندهم غير التربص، عندهم غير شراء الاسلحه، نوض البلبله. هنا ما عندهمش شي حاجه ديال انهم يبنيو دوله في السياسه اللي عندهم. ما عندهمش ديال انهم يبنيو دوله مستقره الشعب ديالها يشبع الحليب، الشعب ديالها يشبع البطاطا، الشعب ديالها يشبع البصله، يشبع بزاف ديال الحوايج اللي نتوما ما قادرينش توفرها لكم الدوله ديالكم. كتخرج كتدافع عليه وكتدافع على الكبرانات اللي فقروك انت. اللي كنهضروا على الكبرانات راه فقروك انت اولا. ما هما ما عندهم ما يعطيوني. الصحراء حنا فيها، الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه. هما يترطاو ولا يغوتوا ولا يصرفوا الملايير. دوك الملايير اللي كيصرفوا على البوليزار كيمشيو هباء منثورا. اغلب الدول العالميه معترفه بالصحراء. ياك الصحراء دابا علاش مبني كاع هادشي معترفين به. اغلب الدول في العالم معترفين بالصحراء المغربيه. وما محتاجينش ان الجزائر تكون معنا ولا ضدنا، غير من باب الجوره. كان المغرب كيمد ليه ومازال يمد يد الخير للجزائر، ولكن الجزائر تعتقد انها قطر افريقيا. عندك الغاز والبترول راه كلشي مشى لبرا. والشعب ملي كيهضر على الغاز والبترول خصو يعيش كنقول بحال قطر ولا بحال الامارات، ماشي يبقى حاضي المغرب قال لنا، المغرب دار لنا، المروك راه دابا وحده دابا ما عرفتش واش نضحك ولا وحده قالوا لك جاهم زلزال 4.5 على سلم ريشتر في وهران، وقالوا لك المروك هما سببها. المروك العند المروك العند المروك مازال كتامنوا ولا باين تلصقوا كلشي في المغرب. وجيبوا عاود الراقي، ديو الراقي للالعاب الاولمبيه لعل وعسى تربحوا اكبر عدد ديال الميداليات الذهبيه. اذا وصلنا اخر هذا الفيديو بغيت الاراء ديالكم في لي كومونتير. الله يهدي ما خلق. السلام عليكم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك بقناتنا حتى يصلك الجديد.